السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد في قناتي، قناة ديليس دسمة. إن شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جيتكم بوصفة لاشارلوت فريز. إن شاء الله يا ربي هذه الوصفة تنال إعجابكم وتجربوها. بدون إطالة نمر إلى المقادير وطريقة التحضير. اذا كما راكم تشوفوا هنا عندي هنا 500 غرام حليب، عندي 1 نوف et 3 جون d'œuf، عندي 70 غرام de sucre، 50 غرام de maïzena, la vanille، 20 غرام de farine et 25 غرام de margarine، fraises, boudoir et quantité suffisante. هنا لي بودوار تاعي جليزي طايي باش يجيو قد نحيد لهم غير ليجيرمون باش يجيو قد وباش ما يغلبونيش في المول. هنا عندي لو سيرو ا 30 باش بوغ ان بيبي. لي بودوار ديالي نمرو الى طريقه تحضير الكريم باتيسيير. هنا نجيب لا كاسرول نحط فيها 400 غرام دو لي، نخلي 100 غرام تاع حليب، نخلي 100 غرام تاع الحليب اي جو ريزيرف. من بعد نزيد لا موتي تاع السكر، لا موتي دو سكر، اي نصف الكميه تاع السكر. نجيب الفوي ديالي ونخلط. من بعد راح نحطهم فوق النار باش الحليب يغلي. اونتر طون نجيب لو ريسيبيون ديالي، نحط لي 100 غرام تاع الحليب اللي بقالي ونزيد عليهم لو سكر اللي بقالي اوسي. نجيب لو فوي، je mélange légèrement. من بعد نزيد لي زو اللي هما 1 œuf entier et 3 jaunes، يعني بيضة كاملة و3 صفار بيض. نخلط ونجيب لو شينوا، نحط لا مايزينا اللي هما 50 غرام 50 غرام، نزيد عليهم 20 غرام تاع لا فارين، ندير لا فاني يعني نحط une quantité suffisante. نورمالمون هي تجيب بلي غوز دو فاني، كون ما عنديش درت لا فاني مي كثرت شويه باش نحس بلي غو تاع لا فاني. فوالا نغربل كما نقول لكم، لازم توجور نغربلوا لي المواد الجافه ديالنا ومن بعد نخلط. هنا نروح نجيب الحليب ديالي ونحطو تدريجيا باش ما يطيبليش البيض ديالي. j'ajoute le lait progressivement. من بعد نخلط، نحط كامل الحليب ونخلط ونردو داخل الكاسرونه. je le remets dans la casserole. نحطو على الغاز تكون يعني مهيله فودو، ونحرك بلا ما نغفل باش ما تسقيش لا كريم. هنايا بدات تسقى لي لا كريم، بدات قريبه تطيب لي. نحرك بلا ما نحبس. فوالا لا كريم تاعي الي بريت. كيفاش نعرفوا بلي هي واجده؟ كي نشوفوها يدير الفقاعات هنا راح نحبس. راح نزيد عليهم لي 25 غرام دو مارغارين او بور، نزيد عليهم 25 غرام تاع زبده او مارغارين ونخلط تري بيان باش يدخل هذيك الزبده يدخل داخل لا كريم. هنا لا كريم تاعي هاي وجدت. نروح نجيب ان بتي بلاطو كوفير دان فيلم اليمونتير باش يسهلني العمليه كي نحي لا كريم تاعي ما تلصقليش في البلاطو. جو بريفير هكذا نحي لا كريم تاعي فاسيلمون. هنا حطيت لا كريم تاعي كما راكم تشوفوا. دوك جو vais l'étaler la crème تاعي باش تبرد فاسيلمون. هنا نحي لا سباتول ونخدم شويه بلا كويير. je vais la ranger تما نسيتويها تري بيان هكذا كما راكم تشوفوا. من بعد qu'est-ce que je vais faire؟ دابا واش راح ندير؟ راح نكوفريها à contact، c'est-à-dire
لازم هذاك لو فيلم يتلاصق مع بيان مع الكريم باش ما تواسيليش لا كريم تاعي elle va pas former des croûtes. ما ديرليش لي كروت من الفوق. هنا بعد ما بردت كما راكم تشوفوا بردت لي تري تري بيان. نزيد نجيب لا شانتيي نبدا نخدمها بلو فوي بالباتور بالباتور. لازم تخدم تري تري بيان. هنا نزيد نحركها بالفوي نحيد لو باتور باش نتحس لا كونسيستونس تاعها. دوك نجيب لا شانتيي تاعي اللي ما ذكرتهاش، نسيت ما ذكرتهاش في المقادير، اللي هما 100 غرام دو بودر شانتيي مع 50 غرام دو لي، يعني 100 غرام غبرة الشانتيي مع 50 غرام تاع الحليب اللي طلعتهم وحطيتهم في الفريجيدار. دوك راني نخلط هنا ونزيد تدريجيا لا كريم ديالي. دوك نولي حتى لو باتور ديالي باش تسهلي الامور باش نكمل نطلع لا كريم تاعي بسرعه. هنا نزيد نكمل كامل الكميه تاع لا شانتيي اللي عندي كما راكم تشوفوا راني كملتها. نزيد نخدمها c'est-à-dire je vais la travailler un petit peu حتى تولي يعني تري ليجير. هنا لا كريم تاعي هاي واجده. دوك نمروا الى طريقه المونتاج تاع لا شارلوت. هنا في السيرو تاعي حطيت حبات تاع لا فريز باش بور دوني لو غو نكهه لا فريز لو سيرو. وبديت نحط هنا في لي بودوار ديالي كما راكم تشوفوا. من بعد حنزيد في لا سورفاس، نزيد في لا باز تاع لا شارلوت تاعي نزيد نحط لي بودوار. نجيب لو سيرو ديالي et je vais imbiber légèrement les boudoirs ماشي بزاف، غير يعني نشربهم غير شويه قسما نعطي لهم لو غو. من بعد راح نحط اون كوش دو كريم بهذه الطريقه. je vais étaler bien sûr لازم تسيسوها باش لي بودوار ما يتيحوا لكمش. فوالا بهذه الطريقه. من بعد نجيب لي فريز تاعي ونحط اون بون كونتيتي، يعني لازم نكونوا جينيرو. اون بون كونتيتي دو فريز كما راكم تشوفوا. ونزيد نستوي لي فريز ديالي ونعبز عليهم باش يحكموا لا فورم ولي بودوار ما يتيحوش. نزيد عليهم اون بتيت ليجير كوش تاع لا كريم باش لي بودوار باش كي نحط لي بودوار ديالي يحكموا ما يتنحاش. فوالا دوك نحط لي بودوار نجيب لو سيرو جو لي زامبيبي في السيرو ونحطهم. جو vais couvrir كامل لا سيرفاس. فوالا بهذا الشكل. ودوك راح نزيد لا كريم اون كوش دو كريم اون بون كوش يعني، ونزيد لي فريز كيما درت لا بروميير فوا. لي فريز اون كونتيتي يعني كبيره نعمرها. فوالا. ومن بعد نزيد اون بتيت كوش دو كريم اوسي باش نحط لا ديرنيير كوش تاع لي بودوار. كما قلت لكم لا كوش هذه تاع لا كريم باش يحكموا فيها لي بودوار. دونك كي راكم تشوفوا دوك نكمل لا ديرنيير كوش تاع لي بودوار. نحيد البانسو نخليه بجيه ونكمل العمليه مع لي بودوار داي كي حتى نعمر لا شارلوت ديالي. هنا راني كما راكم تشوفوا راني كملت. نضغط شويه بعد راح ندير الديرنيير كوش تاع لا كريم، يعني لا كوش الاخرانيه تاع لا كريم. فوالا كما راكم تشوفوا راني كملت وستويتها بيان.
ودوك واش راح ندير، راح نخليها تبات ليله كامله داخل الفريجيدير باش من بعد نمروا الى طريقه التزيين. هنا راح نمروا الى طريقه التزيين. انا عندي لي فريز، لي مور، لا بيستاش، وعندي هنا كونفيتور دابريكو مع شويه ماء. نتوما ديروا ولا عندكم لا جولي ديروا لا جولي، انا ما عنديش لا جولي خلصت لي. نسيت ما قلت لكمش بلي لا شارلوت تاعي كوفريتها بلو فيلم اليمونتير باش ما ديرليش لي كروت ديالي، باش ما ديرليش لي كروت في لا سورفاس. دونك يفو تكوفريوها بلا فيلم اليمونتير. هنا نبدا نزين فيها، نحط لي فريز تاعي ساير داير كيما راكم تشوفوا، وانتم عندكم الاختيار زينوها كيما بغيتوا بالطريقه اللي تعجبكم. يعني انا كملت لي فريز حطيتهم ساير داير. نسي ندير ورده بلا فريز كيما راكم تشوفوا هنا. دوك واش راح ندير، نجيب لا كونفيتور مع لو بانسو، جو في باديزوني لا سورفاس تاع لي فريز تاعي بور دوني اون بريونس. نتوما ولا عندكم كما قلت لكم لا عندكم لا جولي بالاحسن لا جولي. انا اليوم ما عنديش لا جولي سي بور سا، وعلى بالكم الحوانت بالعين سي بور سا درت المعجون والماء. نحط لي ميغ تاعي عشوائيا ونزيد نحط كميه في الوسط، نحز لا بيستاش تاعي ندردر عليها كيما راكم تشوفوا توت اوتور. لا جينواز لا بلوتو لا شارلوت تاعي وجده، وشبحتها باوراق النعناع ولوريبون، وسيت اني بلوريبون. ان شاء الله ربي تجربوها، وما بقى لي الا نقول لكم الى الملتقى، والسلام عليكم ورحمه الله.